يلا تعالي نكمل. delete slide 5 from my hobbies PPTX presentation. بدي أحذف شريحة رقم 5 من العرض. شريحة رقم 5 هيها، وبكل بساطة من الكيبورد delete أو رايت كليك وبعمل delete. السؤال التالي which one of the following should be used when creating text content for a slide presentation. بدي أعمل محتوى لشريحة معينة، إيش الشروط لازم أتبعها؟ أهم شرط إنه تكون short concise phrase. طبعا هذا بسكشن 2، يكون مختصر مفيد. السؤال التالي apply the theme template.ptx from C working files M6 folder to school writing PPTX presentation. فعنا template as a file مخزن بالC working files M6 اسمه template.ptx. بدي أجيبه أستخدمه، هروح على design، هروح على more من themes، هقول له browse for themes. وين بدي أروح؟ على C، على working files، على M6 بلاقيه قدامي اسمه template. أوكي، هعمل minimize السؤال عشان أضغط على أوكي. تمام، وهاي submit. السؤال التالي move slide 3 of the school writing PPTX presentation so it becomes the last slide in the presentation. شريحة رقم 3 بدي أعملها move. طبعا move إحنا فاهمين إنه هي cut، لكن طالما أنا حضلني بنفس البرزنتيشن فأعمل move بمعناها الحرفي لكليك والدراج. بحملها بحطها at the last of the presentation submit. السؤال التالي insert a new slide immediately after slide 3 in the rule PPTX presentation with a two content layout. بدي أعمل شريحة جديدة بعد شريحة رقم 3. تمام، بختار شريحة 3 بقول له new slide. اللي اوت الجديد بدي إياه two content. two content هي two content. تمام. السؤال التالي create an organization chart on slide 1 of the rules PPTX presentation and fill it with information as shown in the image. بدي أعمل create لمين؟ organization chart في slide 1. هاي الشريحة رقم 1 insert. طبعا organization بلاقيه من smart art من hierarchy وأول واحد. تمام؟ هلا نبدأ أجيب اللي أعبيها. قال لك click on the preview image button اللي هي هاي، طلع لك البيانات اللي حتعبيها هون. تمام؟ ولا إشي، بكبس على كل مربع بنتبه إني بكتب بطريقة صح، وهو لحاله بيعدل الخط ليتناسب مع مين؟ مع المربع الموجود أو مع الفراغ الموجود. ننتبه إن الإم كابيتال. يس، هون عنا دائما هذا الإشي بيكون هو عبارة عن الأسيستنت. هون بدي يكون project، نكون سريعين في الكتابة عشان نوفر على حالنا وقت. project manager. هون technical. وهون عنا general. اوكي، نتأكد الخط عندنا السبيلينج أمورنا تمام. بعمل close للإيمج deselect and submit. السؤال التالي add coworker with the title marketing. طبعا coworker معناها زميل، بدي عنوانها يكون marketing to the right of business administration in the organization chart in slide 3. مش نتلخبط بروح على شريحة رقم 3 راح ألاقي كلمة business administration هي، وراح أختاره. بدي أحط له coworker على يمينه إن هم زملاء عمل بنفس الليفل بيكونوا. تمام، من ديزاين راح أقول له add shape بدي إياه بعد to the right إذا after. تمام، المحتوى اللي بدي أكتبه كلمة marketing، نتأكد إنه spelling صحيح marketing. تمام، deselect and submit.
السؤال التالي copy the last bulleted point technology from slide 2. بدي اخذ bullet point من slide 2 احطه في slide 4 على presentation تاني اسمه rules PPTX presentation. وين بدي احطها؟ على شريحة رقم 4 and place it at the last bulleted point. شوي شوي احنا بتكنولوجي. تمام. copy the last bulleted point technology from slide 2 in the school PPTX. school PPTX حروح على شريحة 2 رح الاقي كلمة تكنولوجي آخر خيار. شو بدي أعملها؟ copy. بعدين بدي أعملها paste على الملف اللي اسمه rules. هي rules على شريحة رقم 4. هي شريحة رقم 4. وين بدي أحطها؟ as the last bulleted point. هي بجهز لها مكانها، بعمل enter عشان ياخدها bullet point جديدة وبعمل paste بكل بساطة. تمام. السؤال التالي enter the text specialist in learning in the placeholder on slide 1. بس بدي أعمل عملية إدخال للنص في البليس هولدر الموجود على slide 1. هاي شريحة رقم 1 بليس هولدر جاهز بكبس عليه من برا. تمام. بكتب اللي بقلبه اللي بده إياه. ننتبه للسبيلينج. تمام. وبعمل deselect and submit. السؤال التالي change the spacing before each bulleted point on slide 2 of the school PPTX presentation to 5 point. إذا فراغ قبل كل نقطة 5 point and 6 point after each bulleted point. هذا احنا نسميه paragraph spacing. تمام. بدي أعمل فراغات قبل كل نقطة وبعديها، قبل 5 point وبعديها 6 point. بأي شريحة؟ شريحة رقم 2. رح أختار كل البوليتد point من برا. هروح على paragraph launcher. رح آخذ السبيسنج before الخمسة مش موجودة، بدي أضطر أكتبها لأنه بتعامل مع الزوجي، وهون بدي أقول له after 6 point. تمام. ممكن ما نلاحظ فرق كتير بس إحنا حلنا إن شاء الله صحيح. هي deselect and submit. السؤال التالي insert the fixed date 11/11/2009 into the footer of all slides. ننتبه إنه هون عندي date بس وين الديت بيطلع معي بالفوتر، فمش نغلط نحط الديت بالفوتر، هو لحاله بيطلع بالفوتر. يعني حفعل insert header and footer. مش بحط هون فوتر بكتب الديت. هي الديت حبيباتي من هون ديت بدي اياه fixed. هي fixed بدي اياه 11. ننتبه لل11 اللي بحطها. هي 11/11/2009. بدي اياها apply to all. هي apply to all. السؤال التالي apply a shadow style of your choice to the star object on slide 2 of the school PPTX presentation. هنا بشريحة 2 في صورة ستار. هالستار بدي أحط لها شادو من أي نمط بدي إياه. بعد ما اخترتها بروح على فورمات، على شيب، إفكت، على شادو. بختار أي شادو موجود. اوكي. deselect and submit. السؤال التالي edit the text educational center to learning center on slide 2 in the school PPTX presentation. شريحة 2 في نص اسمه educational center. بدي أعمل editing. بدل كلمة educational بعملها learning ولا إشي. بدخل جواها دبل كليك عليها وبكتب كلمة learning. طبعا كابيتال L لأنها هي عبارة عن عنوان. تمام. نتأكد إنه كتابتي صحيحة. deselect and submit. السؤال التالي move the image in the bottom right from the slide 2 to the same position on slide 6. أعمل move للصورة الموجودة في شريحة 2. تمام.
move معناها cut، بدي ألزقها وين؟ بنفس المكان بشريحة رقم 6، يعني بدي إياها bottom right. هاي الصورة بدي أعملها cut، وحروح على شريحة رقم 6 وبعمل paste. لزقت محل ما كانت خلص، ما لزقت بدي أغيرها من ال alignment. deselect and submit. السؤال التالي format the title math center on slide 3 in the school PPTX presentation to bold. بعمل bold. bold لمين؟ لشريحة 3 فيها عنوان اسمه math center، حاختار من برا وبولد بكل بساطة. السؤال التالي رح نحل كمان سؤالين ونوقف ونسجل آخر فيديو. سؤال 46 change the case of the fourth bulleted point اللي count the trees on slide 3. ممكن يكون السؤال شوي صعب فإحنا نفكفك فيه شوي شوي. هلا بده إياها of the school PPTX to sentence case. أنا اللي فهمته إنه بدي أغير حالة الحروف. طيب وين بدي إياه بشريحة 3؟ نروح على شريحة 3. change the case of the fourth bulleted point. هيها تمام. بدي أغيرها لمين؟ للسنتنس كيس، بضللها لأن هي جزء من البليس هولدر. بدي إياها طبعا هي أداة التشينج كيس، بدي إياها سنتنس كيس. تمام. السؤال التالي rotate the image at the bottom right side of slide 3 90 degrees clockwise. طبعا هذا السؤال كتير مهم. rotate اللي هي دوران. فينا صورة موجودة على شريحة رقم 3 بدي أعملها روتيشن 90 درجة كلوك وايز. كلوك وايز معناها تو ذا رايت اللي هي مع عقارب الساعة. فراح أختار الصورة وأروح على فورمات وراح أختار من أداة الروتيت. ما عندي كلوك وايز، قلنا كلوك وايز توازي، روتيت تو رايت. تمام. وتو ليفت معناها كاونتر كلوك وايز. السؤال اللي بعد 47 بقول لي group the three ovals on slide 4 من أسهل الأسئلة of the school PPTX presentation. حروح على شريحة 4 رح ألاقي 3 ovals بدي أعملهم جروبينج مع بعض. بختار أول واحد، إيدي على الشيفت من الكيبورد، بختار الثاني، بختار الثالث، من فورمات بقول له جروب مع بعض. تمام. كمان سؤال insert the image headset.jpg from C working files M6 folder to the bottom right of slide 5. إذا دخل صورة عادية from file على شريحة رقم 5 بختارها insert pictures موجودة على C على working files على M6. الصورة headset قدامي بلاقيها insert. وين بدي أحطها؟ ما بغير حجمها نهائيا. bottom right هي align to bottom align to right. deselect and submit. true. اوكي وقف شوي نرجع نكمل آخر فيديو